بسم الله الرحمن الرحيم. إلى إخواتنا المسلمين في المنطقة، وإلى أحبائنا في أرض فلسطين، وإلى غزة صابرة خاصة، نخاطبكم اليوم من الجمهورية الإسلامية في إيران بكلمة صادقة نابعة من القلب، كلمة وفاء ومحبة وأخوة. لقد ظلت الأمة الإسلامية وقضية الشعب الفلسطيني حيتين في وجدان الشعب الإيراني المسلم، فبقي اسم فلسطين منذ الأيام الأولى لانتصار الثورة منغوشا في وعينا راية للحق الذي لا يسقط أبدا، وللشعب الذي لا تهنه المحن مهما قست. فنقول لكم إننا لا نحارب اليوم دفاعا عن أنفسنا فحسب، بل ثارا لشهدائنا وحدهم، بل دفاعا كذلك عن مظلومية الأمة الإسلامية والشعب الفلسطيني وشهدائه الذين لهم نصيب راسخ ومتجذر في هذا الموقف. فما كانت فلسطين يوما قضية شعب بمفرده، بل كانت وما تزال وستبقى إلى الأبد قضية كرامة وحق وعدالة، وقضية الأمة الإسلامية جمعاء. يا أمة الإسلام ويا شعب الفلسطين، لا تظنوا أنكم وحدكم في هذا الميدان، فنحن معكم على عهد لا يتبدل وموقف لا يتزعزع. أنتم شعب العودة والكرامة، شعب يعرف كيف يصبر وكيف يثبت وكيف يصون حقه جيلا بعد جيل، ونعاهدكم أن نبقى ثابتين إلى جانبكم في هذا الطريق حتى يعود الحق إلى أهله، فتعود فلسطين العزيزة الحرة أبية شامخة إلى أصحابها الأصليين بإذن الله، فما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.